المكتبة يابا، المكتبة. كرسي يابا، كرسي كرسي. لك العالي وين؟ حد شافه؟ وين؟ ما ادري على كرسي، ما قاعد ادور على العالم. يابا انت طير، ادور على العالم. ليش شمس ماكو اليوم؟ اول حاجة. مو قلت لكم طلعوا شمس؟ والله استاذ تعرف حطينا منصات فوق. منصات. اقول لك هذا من هذا الولد؟ والله استاذ شايفه من برا مال هذا. مو هذا اللي كم مرة بالعركه كنت تصرخه بالنعال؟ اي استاذ. okay. ناخذه؟ لا خليه خليه. يلا okay. انت ولد انت قاعد هنا. نجمت اخذوا البرلمان طفرت انا. انت شكولك شكول برلمان؟ والله شو تسوي بعد؟ وش تسوي انت؟ ايش تسوي؟ اقرا كتاب مال هتلر. باقوا عالي. بابا انتم خيركم هناك ما يعرف يقرا ولا يعرف شنو القراية. انت شنو تصدق يعني عينه؟ لا اله الا الله. ابني احكي عدل، بشوف هذا الوحش. تدري النبي كانوا عندي 12 واحد بقده. كانوا حبيبي فعل ماضي، لا توصل للقواعد، هذا فعل ماضي. وين نعالك؟ انت نعال ما شايف. باقوا تك هناك. باقوا شلون وطفرت؟ جيد جيد. ايش تقرا انت؟ الكتاب مال هتلر. بابا انت وين تعرف تقرا؟ okay. يعني شنو تقلد علي؟ ما اعرف اقرا؟ اقرا لي. انا عضو بالبرلمان انا. اقرا لي اقرا لي. على نفسك. اقرا لي. وقف انا دا اتهجى بس دا احاول يعني. لا تحاول، اقرا لي ابني. اقول لك اياها مو نفسها القراءة مال دار دور وحسن وريم؟ لا حبيبي هذا من دقه بابنا، راح ادق الوجه لبابك. تاخذ سيدي؟ لا يا سيدي. كمل كمل اقرا لي بابا. ما اعرف. ها؟ بس قاعد من القهر. من القهر؟ طردونا وهاي. هم قتلوك وطردوك. انا راح اقتلك واصلخك واخليك بالسجن. اخذ يا ابني. وقف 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 وقف، تعال تعال. وين اكو برلمان؟ ها وواجهه للعالم انتم تدق وشم؟ لا مو اني ما تستحي؟ شفت على الكتاب لقيتها هناك. اخذ اخذ. عندنا هلاك مالته ماكو، البدي هم هو خذ. صار حجي، صار حجي. okay راح تنفذ العملية. تفضل. اسمك طلع. نزل ايدك ابني، نزل ايدك ابني. اسمك طلع. نزل ايدك داخلك ابني. ايام زمان احنا. ايام زمان بابا. تفضل. نص ساعة كنت تورث لي جقاره. نزل ايدك. تفضل وياي. نزل ايدك. تفضل وياي. شلون هذا؟ ايام زمان حبيبي مو هسه. نزل ايدك. يلا يلا يلا. نزل ايدك. يلا يلا. السلام عليكم. ما تشوف؟ لا لا حبيبي استريح استريح. شلونك؟ استريح راح اموت. انا وين وصلت؟ والله هاي تعرف هاي الدجاج. اي اي فبيضت عندي ثلاث دجاجات بعد اموت. الله متت. الله. شوف اي اقول لك شلون تنعبر يصير اقول لك انا وينها وصلت المرحلة ورا. يا مرحلة توصلت؟ وصلت المرحلة الكتل. شلون الكتل؟ الكتل اول لك هاي يدي كسروا لي اياها، هاي تخم جديد سنون الدنيا حرقت. يعني كتلوني بس بغير طريقه. لا شلون كتلوك انت؟ انا جلد. جلد. اقول لك بالمناسبة يعني باكر يجوز نسافر لان الاموال اللي عندنا هناك راح ما عندنا احنا يا اموال كلها اخذوها. لا يجمدوها. لا اخذوها قبل شوي شفت الاخبار اخذوها. لا والله. يعني نلعب دجاج؟ طلع احمد البشير يقول اخذوهن وهاي بعد. لا والله. وداعتي الدجاج. شو اسوي لها؟ بعد وصلت للكلب. هاي احنا وهاي هم. لا والله. احنا لا مو كلب. احنا اكبر من الكلب. ياكلونه. اي تقبل؟ شوف هنا شو يقول لك يعني. المهم يا اخي فنقضيها العاب احسن، يا برلمان يا يا العاب بابا. وطي وين نطب جوا؟ بيها جوا؟ لا هي ربحنا. والله شو تسوي كل من له موته. اقول لك احنا اقول لك كم تليفون عندك كان؟ والله انا كان عندي 4 ايفونات، 3 Note 4، Galaxy 5 7، هو يعني خير من الله اصلا ما ينعدل. اقول لك زين عمك الفوق وينه؟ والله فوق هم اختلفوا علينا. لا والله ليش؟ وداعتك. ليش؟ يا ليش؟ لا هم المظاهرين طلعوا لنا وحمسونا حمس. والله اقول لك خصم الحكي غير. خصم الحكي شنو؟ خصم الحكي سووا احنا متظاهرين. سووا احنا متظاهرين؟ اي مو سووها قبل. ايام صحيح. يعني احنا برلمان نتظاهر على البرلمان، نفسنا نتظاهر على نفسنا يعني. لا علي يعني اطلع اكتب قطعه سيف، اسقط سيف على نفسي؟ لا مثلا عندنا ابو علي، عندنا كم شلاتي هنا، هذا ولا شلاتي. تعال ابني. تعال وليدي. تعال وليدي. مثلا هذا يقرا كتاب هتلر. السلام عليكم. والله انا ما اعرف اقرا بس. سلام. شلون قلت لك الجو؟ تستاهل والله فاتكم. تستاهل. بس حلوا لي شغله. ايش راح يشتغلون البرلمان؟ دا افكر ابيع مي. فكر بي ما انا افكر اقبل الفكلات ابيع كلينكس. مشروع مربح. انا في الشارع بس. شو تسوي؟ شعر. شو تبيع؟ شعر. شعر وأنا بنات؟ كنت قبل، لا، مو كنت قبل حلاق. اه، اي صح. انا والله كنت بنشرتي، جابوني خلوني رئيس مجلس النواب. انا كنت ابيع سبح. ادري بيك. اقول لك سوري. اقول لك شنو مسوي تسريح اليوم؟ لا، يابا، هو الكتر اللي خليته تسريح، خلنا علي باقو. حتى البودي جارد اخذوه. والله. وداعتك البودي جارد اجى لزمني هيك كان وشبرني. هسه شلون؟ اقول لك عندي واحد جاي يديك. شنو؟ بس مصادق خالتي العالم ولا باقي يعني. اقول لكم زي شلون راح نشتغل؟ والله. نصرف، نريد نصفر. خالتك؟ اي، بس انا ساكت. يلا عمي، خليه، خاف يختلف عليك، عيفه. لا، ما يختلف هذا. لا، يختلف، دير بالك، خرب ان. بس شلون، ايش حيسوي؟ وين حرب؟ بيع ماي غير. اقول لك انا مين؟ صدق سمينا. والله ما ادري. يا برلمان. قوم قوم منا. يا برلمان، تعال تعال. قوم يا برلمان، قوم. تعال عندي، هذا شنو؟ عمي، احنا متظاهرين. تعال ابني. برا البدان البدان، شنو المهم؟ تعال تعال. عمي، انا ما اصير وياكم متظاهر، فقط علي. اي، هو انت برلماني؟ لا والله مو برلماني. تعال تعال. والله مو برلماني. تعال طب جول، تعال. والله مو برلماني. تعال تعال طب جول. اوف يما. لك ايش فيك، ايش فيك، ايش فيك؟ شنو ايش بيه؟ الكرسي فصلته بالميدان. ايه. خشب كله تركوازي، كله الماس. إيه. ها، طالبات بالبرلمان ياخذوها طرداني اليوم، صفتي بس الحديدة باحه. الحديدة زين، الكاميرا مالتك وين؟ الكاميرا. الله اكبر، في كارت مالتك وين؟ كلها جوازك اخذوها. وين؟ عمي، صار يقول طب البرامج، الكرسي مالتي اخذوه، قاعد عليه واحد قاعد طاق صوره سيرفي عليه. إيه. متونس على الكرسي مالتي. إيه. وانا الدم عمري بيها. عاد انت شو تقول على حالي؟ اخذوا المكتبة مالتي، اخذتها ب 25000. مكتبه ب 25. إيه. ذكرني الكرسي ده كله سويته بالميدان. ب 30. 15 ما كلفني. لا والله. والله العظيم. مو ذاك لو جاني كان وديتك يم هذا صاحبي. هسه شو اسوي؟ وين ادير وجه الكرسي؟ زبر الكرسي. نومتي عليه. إيه. اكلي عليه، قعدتي عليه، اتفرج على التلفزيون عليك، هذا عمري لك، هذا فلوسي، مالي حلالي، جهالي، ظهري. انت لوتي ضم الفلوس جوا. اي والله، عاد شنو؟ لعد ليش اقول لك؟